السلام عليكم فتيات، لاباس عليكم؟ بخير، اموركم مزيانه؟ كيف العادة وكيف ديما، الجديد عند العطور الكوثر. والجديد ديال هذا اليوم هو هاد العباية القطرية اللي كتجي ما شاء الله كلوش او double cloche في اللبسه. وكما كتشوفوا، هاد المرة ما خدمتهاش لكم بوحديتها، خدمت لكم مع هاد الخمار اللي كيجي ما شاء الله ساتر ونازل ومخدوم حتى هو بالثوب القطري كما كتشوفوا. والثمن فقط فقط غيكون 100 درهم بالنسبة للخمار. اما بالنسبة للعباءه فغادي يكون الثمن ديالها 230 درهم. كما كتشوفوا، تقدروا تاخذوهم ensemble بجوج او تقدروا تاخذوا العباية فقط كما دارت الاخت فاطمة الزهراء ولبساتها لكم مع الطرحة بالنقاب ديالها اللي دايرين حتى هما غير 100 درهم. نتوما شوفوا ما شاء الله الكلوش ديالها شحال واسع. كما اكدت معكم انكم تقدروا تاخذوا الخمار بوحديتو اللي داير 100 درهم، او تقدروا تاخذوا العباية فقط اللي دايرة 230 درهم، او تاخذوهم بجوج الى حبيتوا، ومرحبا بكم. بالنسبة للالوان غادي تشوفوهم ان شاء الله حاليا ديال الكسوه، وكل كسوه كاين اللون ديالها في الميني خمار. اللي بغيتو تاخذوه ensemble تاخذوه، بغيتو تاخذوا كل حاجة بوحديتها تقدروا تاخذوها في اللون اللي بغيتو. بالنسبة للالوان كاين هاد الرمادي المغلوق، كاين هاد اللون الكاشري او ال rose المغلوق، كاين هاد الموف المغلوق، كاين هاد البيج اللي كيجي رائع في العمرة او في الحج حتى العريسات علاش لا. كاين هاد الازرق الملكي، شوفوا ما شاء الله الكلوش ديالها. وكاين هاد الاخضر الملكي اللي اللون ديالو قريب من لون الخزي. وكاين هاد اللون هذا الكاشري المفتوح بحال اللون اللي لابسه انا. كاين هاد اللون الشيبي، اللون اللي مفتوح على اللون اللي لابسه الاخت فاطمة. شوفوا ما شاء الله روعه الالوان كلهم ما شاء الله، الالوان ديالهم زاهيه. شوفوا ما شاء الله هاد اللون هذا الياجوري كيجي روعه روعه في اللبسه ما شاء الله كلهم. كاين هاد اللون هذا اللي غنقول انا عليه اللون الخرشوفي حيت ما حافظاش الصراحة الالوان كاملين. وكاين هاد اللون هذا الكناري حتى هو ما متاكداش من الاسم ديالو، المهم بعدا هذا متاكدة من الاسم ديالو، هو اللون البني. اللون البني ما شاء الله كيجي تا هو زويون. كاين هاد اللون هذا الزيتي، روعه الالوان كاملين ما شاء الله. شوفوا لي هذا اللون هذا ان شاء الله، هذا اللون هذا ال bleu marine. شوفوا ما شاء الله روعه الالوان. شوفوا التفاصيل كيفاش مخدومين، شوفوا البليات، شوفوا الكميمات. كيجي هذا تقدري تلبسيه واخا تكون فيك حتى الطروه حتى ال 4 XL ممكن انك تلبسيها. علاش؟ حيت هي واسعة فضفاضة من الفوق وكتجي الثوب ديالها نازل من التحت، يعني ولو تكوني كتلبسي غير taille L غادي تجيك. شوفوا ما شاء الله هذا اللون الذهبي كي داير، شوفوا روعه روعه ما شاء الله، الالوان كاملة روعه. بالنسبة لهذا اللون الاسود ملك الالوان خليته لكم هو الاخير في اللائحة، لان انا كنعرف هذا اللون هذا ما شاء الله كاع المحتجبات ولا بد انه يكون عندهم هذا اللون هذا اللي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله اللهم بارك. شوفوا الثوب كي داير، شوفوا. وهنا كنكونوا سالينا الالوان كاملة ومرحبا بكم.